ايه ارعب حاجة في الضلمة؟ مش اللي انت خايف تشوفه، لا، الارعب هو اللي شايفك دلوقتي ومستني منك بس اشارة عشان يقرب. في قصص الحكي فيها بيكون عبارة عن دعوة، والنهاردة احنا مش بس بنحكي، احنا بنفتح باب الاشارة السوداء على سر ملوش رجوع. لو انت لوحدك في الأوضة بص وراك دلوقتي، اتأكد ان مفيش حد واقف ورا ظهرك. ولو سمعت خبطة تالتة على الباب، نصيحة مني ما تفتحش عينك. انا محمد، والنهاردة هقولك الحكاية اللي خلت سكان عمارة كاملة يختفوا في ليلة واحدة، الحقيقة اللي مرسومة بدم ورا ضرفة الدولاب. استعد لان الاشارة السوداء بدأت ومحدش هيقدر يطفيها. كان في واحد اسمه سعد، استأجر شقة رخيصة بشكل مشبوه في عمارة قديمة في وسط البلد. البواب وهو بيسلمه المفاتيح قال له جملة غريبة جدا: لو سمعت خبط على الباب مرتين افتح عادي، لكن لو سمعت خبطة تالتة حط راسك تحت اللحاف ونام. سعد ضحك وقال له: يا عمي احنا بتوع الرعب كله، كبر دماغك. سعد كان سهران بيتفرج على فيلم، وفجأة سمع خبطتين على الباب خفاف. قام سعد وبص من العين السحرية، ملقاش حد. فتح الباب وبص يمين وشمال، الممر كان ضلمة وهس هس. قفل الباب وهو بيتمتم وبيقول: عيال بتلعب أكيد. رجع الصوت تاني بس المرة دي أقوى شوية بعد 10 دقايق. سعد اتضايق وفتح الباب بسرعة عشان يمسك اللي بيغلس عليه، وبرضه الممر فاضي والأسانسير واقف في الدور الأخير، ومفيش نفس في العمارة كله. وهو لسه قافل الباب وبيلف ظهره، سمع الخبطة اللي حذره منها البواب. خبطة قوية كأن حد بيضرب بمرزبة مرة واحدة على الباب. سعد اتسمر مكانه. المرة دي الخبطة ما كانتش على الباب من بره، الخبطة كانت جاية من جوه الدولاب اللي وراه في اوضته. بدأ يسمع صوت خربشة وصوت همس طالع من ورا خشب الدولاب، بيقول: انا استنيت الخبطة التالتة عشان ادخل، افتح بقى، انا جوه. سعد جري على السرير وغطى راسه وهو بيترعش، وبدأ يحس بوزن تقيل بيطلع على السرير فوق اللحاف. وشوية بدأ يحس بإيدين باردة زي التلج بتمسك طرف اللحاف وبتسحبه حتة حتة. سعد كان حاسس بكل حتة بتتسحب من اللحاف، وهو بيتسحب من عليه ببطء غريب، كأن اللي بيسحبه بيستمتع برعشته. وصل اللحاف لحد ركبته وبعدين وسطه، وسعد مغمض عينه لدرجة ان جفونه وجعته، وبيكرر في سره: ده اكيد حلم، ده اكيد حلم. فجأة سعد السحب وقف. الهدوء اللي ساد في الأوضة كان مرعب أكتر من الخبط نفسه. سعد فضل مكانه حوالي 5 دقايق ما بيتنفسش، ولما ملقاش حركة فكر بفضول قاتل يشوف يمكن مشي. فتح عينه سنة صغيرة خالص، الأوضة كانت ضلمة كحل. بس المفاجأة، لمح خيال واقف عند رجل السرير. خيال طويل جدا واصل لحد السقف وراسه مايلة بزاوية مش طبيعية. سعد حاول يقوم يجري بس لقى جسمه متكتف، مش قادر يحرك صباع واحد. ده كان شلل النوم، بس المرة دي الحلم كان حقيقة. الخيال بدأ يقرب منه بيمشي بخطوات ملهاش صوت، ولما وصل عند وشه سعد شاف وش البواب. بس ما كانش بواب العمارة اللي يعرفه، كان وشه محروق تماما وعينيه عبارة عن فوجات سودا بتطلع منها ريحة كبريت وتراب متعفن. قرب من ودنه وهمس بصوت زي حفيف الشجر الناشف: البواب اللي سلمك المفتاح مات في الشقة دي من 10 سنين، وانا اللي اكلت قلبه. فجأة النور قطع في الشقة كلها، وسعد حس بإيد بتطبق على رقبته بكل قوتها. تاني يوم الصبح السكان سمعوا صوت مية بتخر من تحت باب شقة سعد، ولما كسروا الباب لقوا الشقة غرقانة مية وسعد نايم على السرير بهدوء. بس لما قلبوه ما لقوش وشه. يعني كان وشه ممسوح تماما كأنه قطعة قماش بيضة. والأغرب من كده لقوا ورقة صغيرة في إيده مكتوب فيها بخط مرعش: ما تفتحش الدولاب، هو لسه مستني الخبطة الرابعة. بعد ما شالوا جثة سعد أو اللي فاضل منها، الشقة اتقفلت بالشمع الأحمر. مفيش حد من الجيران كان بيجرأ حتى يعدي من قدام بابها. بس في يوم ياسين ابن أخت سعد قرر إنه مش هيسكت، وقرر يدخل الشقة
بالليل عشان يفهم خاله جراله ايه بالظبط. الساعة 12 بالليل ياسين دخل من المنور ونط جوه المطبخ. الشقة كانت ريحتها عفن وتراب، كأنها مهجورة من سنين مش من أيام. فتح كشاف موبايله وبدأ يتحرك في الصالة لحد ما وصل عند الدولاب اللي خاله ساب بسببه الورقة التحذيرية. ياسين واقف قدامه وكان حاسس بقلبه بيدق في ودنه. مد ايده وبدأ يفتح الضرفة اليمين وهي بتزيق، وفجأة الدولاب كان فاضي، مفيش غير هدوم سعد القديمة وشوية كراكيب. ياسين اتنفس وقال أكيد خالي كان بيتهيأله من الخوف. وهو بيلف ظهره عشان يخرج سمع صوت مية بتنقط، بس للأرض لقى المية بدأت تخرج من تحت الدولاب، مية سودا وريحتها زي مية المجاري. وفجأة الدولاب نفسه بدأ يتهز بعنف، كأن في حد محبوس جواه وبيخبط بكل قوته عشان يطلع. ياسين اتجمد وبص للكشاف، لقى النور بيضعف ويطفي ويرجع، وفي اللحظة اللي النور ثبت فيها شاف حاجة خلت ركبه تخبط في بعضها. خيال خاله سعد واقف جوه الدولاب، بس سعد كان لابس لبس البواب ووشه ممسوح تماما وماسك في ايده مقص كبير مصدي، وصرخ في ياسين وياسين صرخ فيه: خالي، انا ياسين. الخيال اللي شبه خاله رفع المقص وشاور بيه على بقه ياسين وهمس بصوت طالع من تحت الارض: الخبطة الرابعة هي اللي بتخلينا ناخد الصوت. افتح بقك يا ياسين، الدور عليك تديني صوتك عشان اقدر استدعي اللي بعده. ياسين مرمي الكشاف وجري على الباب، بس الباب ما كانش بيفتح، كان كأنه مرسوم على الحيطة. وبص وراه لقى سعد البواب بيقرب منه بخطوات سريعة، والمقص بيفتح ويقفل بصوت جامد. ياسين ما لقاش قدامه غير الشباك، رمى نفسه من الدور التالت. ياسين صحي في المستشفى متكسر بس عايش. الدكتور دخل عليه وقال له: الحمد لله انك فقت يا ابني، بس للأسف وقعتك أثرت على الأحبال الصوتية، انت مش هتقدر تتكلم تاني. ياسين بص للدكتور برعب وطلب ورقة وقلم وكتب جملة واحدة بس: هو ما خدش صوتي من الوقعة، هو قصه بالمقص وهو جوه الدولاب. ومن يومها أي حد يسكن في العمارة دي يسمع بالليل صوت مقص بيشتغل في الهوا وصوت حد بيبكي من غير صوت. الحقيقة اللي الجيران عرفوها بعد سنين كانت أصعب بكتير من مجرد عفاريت. السر كان مدفون تحت البلاط، أصل اللعنة بذات نفسها. الحكاية بدأت في الأربعينات لما كان صاحب العمارة راجل أجنبي غني جدا، وكان مهووس بحاجة اسمها استدعاء القرين. الراجل ده كان بيعتقد إن كل بني آدم ليه نسخة تانية سودا، لو قدر يسيطر عليها هيملك الدنيا. حبس نفسه في الشقة دي اللي بقت شقة سعد فيما بعد، وقفل على نفسه الدولاب ده بالذات لأنه كان معمول من خشب شجر قديم ملعون جاي من غابات بعيدة. الراجل ده مات جوه الدولاب وهو بيحاول يعمل الطقس الأخير، ومن ساعتها الروح بتاعته اتحبست جوه الخشب. الخبطات اللي بنسمعها دي مش مجرد صوت، دي شفرة. الخبطة الأولى بتصحي الروح من نومها، التانية بتسمح للروح إنها تشوف اللي بره الدولاب، التالتة بتدي الروح إذن بالخروج من الخشب لدنيا الأحياء، الرابعة ودي الأخطر لأنها بتعتني التبديل، يعني الروح تاخد جسم الضحية والضحية تتحبس جوه الدولاب للأبد. البواب اللي مات من 10 سنين ما كانش ضحية عادية، ده كان الحارس. اكتشف انه كان بيقدم قرابين للشقة عشان الروح اللي فيها ما تخرجش للعمارة كلها. ولما البواب كبر ومات الروح جاعت وبدأت تصطاد اي حد يدخل الشقة زي خاله سعد وياسين. لما الهيئة جت تهد العمارة عشان يبنوا برج جديد، العمال لقوا ورا حيطة الدولاب سراديب ضيقة جدا مليانة صور لناس ممسوح وشوشهم، وجزم قديمة لناس اختفت من المنطقة من سنين ومحدش لقى ليهم أثر أصلا. الأغرب من كده إنهم لقوا مسجل صوت قديم شغال ببطارية مش بتخلص، والمسجل ده ما بيعملش حاجة غير إنه بيعيد صوت خبطات. والعمال أول ما سمعوا الخبطة التالتة الكهرباء قطعت في المنطقة كلها، ولما النور رجع ملقوش ولا عامل من اللي كانوا شغالين تماما. دلوقتي العمارة اتهدت وبقى مكانها أرض فاضية، بس الناس بتقول إنك لو مشيت من قدام الأرض دي الساعة 3 الفجر هتسمع صوت مقص بيقص في الهوا. لحد هنا وسكت الكلام، بس اللي جوه الدولاب لسه مسكتش. لو قلبك جامد وقدرت تكمل الفيديو للآخر اكتب كلمة الخبطة التالتة في كومنت عشان اعرف مين اللي صمد معانا النهاردة، وشير الفيديو ده لصاحبك اللي بيخاف، وخلينا نشوف هيقدر ينام النهاردة ولا لأ. اشتركوا في القناة وفعلوا الجرس عشان الإشارة السوداء الجاية هتكون أرعب بكتير. تصبحوا على خير لو عرفتوا تناموا.